إلا الله. اهدي اهدي اهدي، الله يرضى عليك. ايه ايه ايه، دبه دبه، انا بعرف حالي دبه. ايه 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 ايه، كتر خيرك، اهدي بس، ايه شوي. مساء الخير مرت عمي. الله يسعد مساكي، طمنيني شو صار معك؟ والله ما بعرف يا مرت عمي، يا خوف قلبي يكون ما عملنا عمل. لا انت الثانية، لو كان ما عمل لك عمل كان حسام كشفه. شو مستقلة فيه انت لحسام؟ ايه شو مستقلة فيه؟ اصلا بده يصير احسن من سيدي الشيخ ابو معروف. وينك؟ بكره بتروحي بتشوفي، ما راح يطلع عليكم شيء منوب بنوم باذن الله. بس بالظاهر الشيخ من محبته بحسام حب يطمن. ايه مزبوط، ان شاء الله يا رب ما يطلع فيه شيء. لك رح اقوم غير اواعيي. هاتي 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 بوسه، طيب هاتي بوسه، هاتي بوسه. حوي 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 حوي. ييني وعدي ولي على قامتي رح تروح علي الصلاة. اخ وعديني. ده حوي. الو، مرحبا مجدولين. مجدولين، قبل ما يسافر انس لانجلترا عطيتيه شي رقم تليفون ابن عمك سمير او عنوانه؟ لا اخي، ما عندي تليفونه ولا عندي عنوانه. ليش، في شيء؟ لا لا ما في شيء، الله معك، قلت لك ما في شيء، مع السلامة. لعنة الله يا العمى، شو صار؟ يا ترى ليش بده سمير؟ ها اهلين هشام، لك تقبرني شو ابن حلال، هلا كنت عم بذكرك. خير قولي لي، انا جاي لاشوف اذا لازمك شيء. لا مو جاي تشوفني اذا لازمني شيء، جاي خايف من الكبريتة. وينك؟ وقف خليني البس، بتاخذني لعند امك بتعكز عليك. ايه ولا اقول لك بلاها هالمرة، شايفة حالي حبانة شوي. الله يرضى عليك، فوت شوف لي هالحنفية اللي بالمطبخ عم تزرق. ايه براسي. الله يرضى عليك الهي. يلا فوت تقبرني، فوت يلا. تعالي، وين رايحة؟ فايتة بدل ثيابي. تعالي قبل ما تبدلي، أنا سكتت بالطريق مشان ما نتبهدل. سعيد أنت سكت بالطريق؟ اي طول الطريق قاعد عم تبهدلني. خلصنا ايه؟ لا ما خلصنا، ما خلصنا منوب، بترجعي له البيت، رجعي له إياه، بس أنا ماني مجبور ربي بنت العالم. ليش مين طلب منك تربيها؟ أنا بحطها عند أمي بصرف عليها من معاشي اللي عم بصرف نصه بهالبيت. ايوه، شو قصدك؟ يعني عم تصرفي علي؟ لا، عم بصرف على حالي، بس من واجبك أنت تصرف علي، ما هيك؟ ما أنت بتعرفي ظروفي من قبل ما نتجوز. بس أنت وعدتني تحطني على راسك. صباح لا تطالعي لي خلاقي. ليش كلمة الحق سعيد قلي على شغلة واحدة بس اتفقت فيها معك وخلفت، أما أنت ما في كلمة قلتها ولا وعد وعدته إلا خلفت فيه، ولا طلعت ما بستاهل. سويت لي البحر طحينة، عم طلع كل شيء حكي بحكي. على إذنك أنا فايتة نام. الليل سودك ولا سواد قلبك سود سواد الليل. الويل سيدك وتعهدك مدك بحد ويل. الليل سودك ولا سواد قلبك سود سواد الليل. الويل سيدك وتعهدك مدك بحد ويل. اشربي اشربي انت بالاول، بتكوني عاملتيلي من شاي الزباين. يعني فكرك عم تمزح؟ بعمرك لا اكلت ولا شربت من ايدي قبل ما اكل واشرب. الحرص واجب يا ناجية، الحرص واجب. مثل ما بيقول المثل، طباخ السم دواءه بلا ما توصل. الله يسامحك يا ابو معروف، انا مرتك، مرتك لتحميني ولا تعمل فيني هيك. الحامي الله لك ناجية، الحامي الله. بعدين أنا شو مقصر معك؟ عم طعميكي وعم ستتك وعم قاويكي، بس انت اللي عم ترفسي النعمة. بس هذا بيتي. بيتك؟ كان بيتك، هلأ بيتي بالقانون بيع شري. بس انت ما اعطيتني حقه. وامتى ابوك سيدنا عطاني حقي؟ هذا جزء من حقي، وانت كنتي المصيدة. نصيحة يا ناجية، لا تنكشيني لأنك رح تندمي. اهدي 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 اهدي، السكينة لا تدقريها. اهدي لك امي، اهدي اهدي اهدي، عم ساوي لك بطاطا. قلت لك اهدي، لا تمسكي السكينة. لا بقى، ليه على قامتك وليه على قامتك ان شاء الله، على قامتك ان شاء الله. هيك كبيت البطاطا. انا من خليتي يا الله ياخذك ان شاء الله، يخرب بيتك، شو انك عم تعطريني. شو هذا يا ربي؟ شو ست صباح؟ تركتيني ومشيتي، انك مو قايمتيني. قل لك شغلة، الظاهر عليك حبيتي حياة الأرامل، مو هيك؟ ليش بقى حياة الأرامل؟ مو أحسن من حياة العبودية؟ ايوه، يعني بدك تطلقي. سيدي، إذا هذا بيرضيك يرضيك، ما عندي مانع. سعيد، فلت ايدك. مديتها، شو بتعملي؟ شو بتعملي؟ فلت شعري، فلت. اصحك تتحديني مرة ثانية، هتسمعي؟ اصحك. لك مرت عمي، هاتي. الله يرضى عليكي، صليتي العشاء؟ لا مرت عمي هلا بصلي. خدي حطيهم بالمطبخ، يفوت انا ارتاح. يلا. الله يرضى عليكي يا رب، الله يرضى عليكي. بسم الله. يلا. الله يطولنا بعمرك يا حق. يا وين وردة؟ خلود، خلود. نعم ماما. تعي لعندي. استعجلي قوم. نعم ماما. وين عمتك وردة؟ ما شفتها، كانت قاعدة هون مع تيتا. بنت عمي، بنت عمي. ايه خير بنتي، خير، شو في؟ وين وردة؟ وردة؟ هلا كانت معي مبينة ببال البيت. يو معقولة؟ روحي قوام تيجي لعندي، تيجي لعندي دوري عليها. قوام امشي بسرعة، لا تطولي طولي. وردة، يا وردة، طولي بالك مرت عمي. وردة، ولي على قلبي ان شاء الله، يمكن زعلت لاني ضربتها. الله يهديك يا رب. ولي على قلبي ان شاء الله، انا رايحة ادور عليها. طولي بالك بس حتى غير اوعى غير اوعى. يلا ولي على قلبي. شوف يا ساتر يا رب، الله يعطينا خير. يا اخوان، المنام اللي قبل صلاة الفجر له تفسير، والمنام اللي بعد صلاة الفجر له تفسير ثاني. سيدي شو هو؟ المنام اللي بعد صلاة الفجر يكون لا لا الله يجينا بساعة الغفلة يا مرت عمي. وين البنات؟ اخر البنات يا مرت عمي. شو خلود؟ وين؟ والله دورنا عليها كانوا ما لقيناها، والله دورنا بكل الحارة. ولي على قلبي، راحت البنت، لم دخلكم راحت البنت، دخلكم تعالي بعتوا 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 عمي. خاطرك خالتي، إذا بيلزمك أي شيء بعتي لي خبر. لك إن شاء الله ما بحترمك. إلهي روح، إلهي يرضى عليك. يسلموا إيديك تقبرني الله معك. إيديكي خالتي. سلم على أمك. إيه يوصل. عمي محمد ليش قاعد هون؟ حدا عامل لك شيء؟ لا بس عندي وردة ضايعة. وين ضايعة؟ وين راحت؟ ما بعرف. طيب امك وستك وينهم؟ راحوا يدوروا عليها. طيب حبيبي اطلع اقعد مع اخواتك، نحن هلا بنجي. ما في حدا. طيب محمد حبيبي خليك قاعد هون، اوعك تروح، نحن ما بنطول. وردة. وردة يا وردة، وينك يا وردة عمري، وينك؟ وينك يا حبيبة قلبي، وينك؟ وينك يا بنتي؟ انت سيارات يا مامتي يا حبيبي. الله يحميك من اولاد الحرام وبنات الحرام يا وردة، يا نور عيوني، وينك انت؟ وينك يا بنيتي؟ وينك كتتي؟ وينك يا بنيتي؟ قومي عاونيني، عاون سحورة. قومي، بدي خلص وروح ازرعهم. هدول رح يقلبوا لنا آلاف الليرات، مثل ما بيقولوا رزق الهبل على المجانين. الله يرحمه أبوك شيخي وأستاذي، هو اللي علمني كيف أزرعه. ناجية، لك ناجية، بتكوني بدك تتعلمي المصلحة مشان تفتحي فرع لحالك. ضربي. هدي يا دور. بابا ليش قاعد هون لحالك؟ ستك فيها شيء؟ لا بس عمتي وردة ضاعت وتركوني لحالي. امتى ضاعت عمتك وردة؟ من زمان. لا اله الا الله. بابا لا تنزل تحت، ايه خليك هون، ايه انا هلا برجع. شو يا بنات؟ عمتكم وردة وين راحت؟ ما بعرف، دورت عليها بس ما لقيتها. لا اله الا الله. طيب ستكم وينها؟ ما بنعرف. اطلعوا على البيت، خذوا اخوكم اطلعوا، يلا يلا. وردة يا وردة، وينك يا وردة قلبي؟ ويا وردة عمري وينك؟ تعي تعي لعندي، تعي عذبيني اضربيني. لك ايه ايه انا دبة دبة وحمارة اللي رضيعتك من بين ايدي يا بنتي. يا وردة وينك هديتيني يا أمي؟ معلم، شفت لي شي بنت ضايعة؟ شلون شكلها؟ شو بنت حلوة كثير. طول بالك، صلي على النبي، بإذن الله طول بالك. طب انت بطريقك ما لقيت حدا ابدا؟ صدقني ما شفت. كتر خيرك. وكلي الله مرت عمي، بوس ايدك قدي حالي، لك شو بدي قدي حالي؟ لك بدي قدي حالي، لك هي وردة بس، لك وردة طلعي بدي، بس بتهريني بدي قدي حالي، لك هي وردة، وردة عمري، وردة عمري ببيتي وين؟ الله يرضى عليك طولي بالك. يعني بنلاقيها. صلي. اللهم صل على سيدنا نبينا محمد. يا مرت عمي وكلي الله، هلا بيجي هشام وبيجي بابا صدقيني. لا اله الا الله، وينك يا بنتي؟ وبعدها ياخذها، وينك يا بنيتي؟ مين بده ياخذها مرت عمي؟ مين بده ياخذها؟ مين ما كان بيلاقيها بيجيبها لهون، خلص طبعا. لا حول ولا قوة الا بالله. اجي لقيتوها؟ ما لقينا. انا رايح على المخفر. انا جاي معك اخي. راحت البنت. بوس ايدك طولي بالك. راحت البنت. تبكي وردة. شو هشام؟ ما لقيت شي مو؟ قلبت الدنيا عليها. صلي على النبي، صلي على النبي. عليه الصلاة والسلام. وردة تعي حبيبتي، تعي وردة، تعي. تعي تعي يا عمري. وردة وين رحتي؟ وين كنت حبيبتي؟ أنا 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 ايه حبيبي، ايه قلبي، ايه ايه اهدي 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 وردة وردة. يا عيون امك، سامحيني يا بنتي، سامحيني يا قلب امك انت. العروس، العروس اجت يا ناس، العروس، العروس. ألف الحمد الشكر لك يا رب، ألف الحمد الشكر لك يا رب. لك يا نجاح، يا نجاح، خلصينا، تأخرت كتير. بالشفا والعافية يا رب. الله يعافي قلبك. شو حبيبي؟ كيف شايف حالك اليوم؟ لا الحمد لله أحسن بكتير. حتى تبطل تاكل شغلات من السوق. من 10 أيام ما دقت أكل السوق. ها يعني هلا الدكتور مو فهمان الفواكه والخضرة كلهم بغسلهم بالليفة والصابون. هلا أنا ما بعرفك نظيفية، بعدين التهاب الأمعاء ما ضروري يكون من الأكل المجرسم. كان من شو؟ يعني هو ممكن يكون تخبيص بالأكل، ممكن يكون برد أو إيد وسخة. إيد وسخة؟ هي أنا لما بطبخ بغسل إيدي شي 100 مرة، أصلا ما بقيم إيدي من تحت المي. على كل حال هلا رايحة أغسل إيدي إذا بدك. لك طولي بالك. لك نجاح خلصينا، والله لو حمام العرس مو هيك. الله ريته نعيما. ليكني نعيما. نعم. شو رايحة لعند الحجة؟ ايه رايحة. لا حول ولا قوة إلا بالله، والله المصروف صاير ما بينطار. معك حق، الواحد ما بيعرف شلون هالمصاري عم بتطير. اي الحيلة والفتيلة هال700 ورقة مشي اجار الطريق. الله يرزقك. امسكي امسكي امسكي، ما بكفوكي اجار تاكسي، تاكسي خليكي تطلعي، صحتك مو لاقياني. امسكي. صحتي صارت منيحة، ما في داعي للتاكسي. لك امسكي دخيلة دخيلة، حتعمل ولا رح تخرب بهالمية الزيادة. ما حسبت نتجرى وأنا شايفة أوضاعك تعبانة. على راحتك والله، المصروف صاير بيكسر الظهر، الله يكون بعون العالم. بس انت من هالناحية ترى ما في منك، ها مدبرة، عم حاكيكي نظامي مدبرة. يلا السلام عليكم. قلنا لك السلام عليكم، والأصول الناس ترد السلام، ما هيك؟ شو قلت؟ ما انتبهت. ما انتبهتي؟ والله شغلتك مو مرض يا ام بسام، شغلت بر، والكبر عبر خاطرك. ما كله بيطلع علاك بعلاك وحظ. اخي انا مثلك هيك خرافات وخزعبلات والله ما بامن فيها، بس في بين كل 100,000 واحد يا اخي لابد ما يطلع واحد صادق، ما هيك؟ بعدين سمعته كويسة والناس عم يشكروا منه كثير يا اخي. لك اخي قول مليون ولا يهمك. اسمع لقلك، قبل ما نحكي له الموضوع بنمتحنه. نمتحنه؟ كيف بقى؟ اخي هلا نحن مسرق لنا مصاري من درج الغلة، مزبوط؟ مزبوط. حلو، بنقول له كم عامل عنا ولا اسمائهم. وليش بقى؟ لك يا اخي والله خايف يطلع دجال ويلزق التهمة بشي حدا من هالو يكون بريء. لك كيف بده يكتشف الحرامي اذا نحن ما اعطينا اسمائهم؟ إيه مثل ما بيكتشفوا من اسمه لازم يعرف كم عامل عنا، هي اذا كان صادق. ها وشوف ما بنشرب شيء من عنده، هدول جماعة بخوفوا. ماشي تفضل. شو بنا لك سبوحه؟ شفتلي مثل المروحة، جيت اقول لك اني طالع عنه. تروح وترجع بالسلامة. افرديها بقى، جيت لعندك. يعني متوقع جيتك لهون رح تغفر لك عملتك؟ والله ما بعرف لك شلون صار. لك خلصنا منها هي صبوحه، كبيناها، ها هي استيكا. يلا عم يستنوني برا ويمكن نام هني. انت روح هلا وبعدين بنحكي. ادعي لي حبيبتي. الله يوفقك. الله يخلي لي اياكي. يلا ها. يا ربي يا ربي ما حدا عالم بحالي غيرك. يا ربي توب علي واغفر لي من هالضلالة يا رب. شيخي نحن ما بدنا نضيع وقتك ولا نضيع وقتنا. تشرفنا فيكم يا أخي. الله يبارك فيك يا شيخنا. سيدنا نحن شريكين بمحل، وبصراحة مسروق من درج الغلة ما بزان. والمطلوب؟ يعني إذا كان بالإمكان تعرفونا مين اللي نسل هالمبلغ بيكون فضل من الله. سيدنا يعني نحن سمعنا عن حضرتك. هل سمعتوا في مبالغات يا أخي؟ يعني ما بيطلع بإيدكم سيدنا؟ لا يا أخي ما بيطلع بإيدي. الحمد لله الرجل صادق. أخي صلي على النبي ودينا بن الله يخليك. سيدي لو سمحت، نحن يعني سمعنا عن حضرتك كثير. سمعت بس شفت بعينك؟ يا عيني عليك يا شيخنا، هذا الكلام لا تواخذنا، أخذنا من وقتكم. بتطلعوا قبل ما نضيفكم. سيدنا الشيخ إن شاء الله ريتك دايمة وعمرك طويل يا رب. يعني نحن ما جايين نجربكم. ما بصير، لازم تتضيفوا. سيدي ما لنا طالعين حتى نتضيف، بيتك بيت الكرم. سيدنا لا تواخذني ولا تزعل مني، أنا ما كنت ناوي أشرب شيء عندكم. عاقل وحكيم. فعلا الشغلة بتخوف. ما رح نضيفكم الا شي مختوم. يا ناجية. والله يا سحر ما اجى اليوم، غليان قلبي عليه كتير. ماله بالعادي وما عرفت شي عنه. لا معه موبايل ولا في تليفون بالبيت. ما عنده تليفون بالبيت؟ يفلي حاله؟ ايه. خلص حبيبتي لا تزعلي، بنحكي بعدين. يلا باي. طمنيني شلون صرتي هلا؟ ان شاء الله احسن. حسيت حالي تحسنت، قلت زوجي والله اشتقت لك. الله يرضى عليكي، والله وانا اشتقت لك يا حبيبة قلبي. بتذكريني بامك الله يرحمها. الله يخلينا اياكي ويطول بعمرك ويعيشوا احبابك يا رب. يرحمها، الله يرحمها، شو كانت تحب البسط والضحك. كنا نقعد نلعب انا وياها برجيس، تغلبني انا لما انغلب قيم لقيامه ويطلع خلقي وعصب، وهي الله يرحمها كانت حرامية. ها لما كنت اكشفها يطير العقل تبعها وتكر وتضحك وتقلب على قفاها، وقوم انا شو اعمل فيها؟ احرد وامسك هالبرجيس وارميه بالارض واحمل حالي وقوم، وهي تركض وراي وتصالحني. الله يرحمها. عن اذنك دقيقة تقبريني. تقبري عداكي، اذنك معك، تفضلي. الله يجزيكم الخير، ذكرتوني بشيخي الله يرحمه. الله يرحمه. شو ذكرناك؟ الله يتغمده برحمته، كان الله عاطيه مو درويش مثلي. يعني في من بيعرف؟ أكيد، بس نادرين كتير. مرة هيك اجوا شريكين حكايتهم مثل حكايتكم، وأنا كنت قاعد، بس والعياذ بالله والله يبعد الشر عنكم، كان في واحد فيهم هو اللي عم يسرق الدهب، والشيخ كشفه. سبحان اللي خلقه، بس مربطة ايديه، مو حسنان يحكي لأنه مأمور. يعني كيف مأمور شيخي؟ ما بده يفضح الحرامي. نحن مو شغلتنا نرمي الناس ببعضها. ايه شيخنا، بس يتركوا للتاني على عمى ما بيجوز من الله. صدقت صدقت، وهون ظهرت حكمة الشيخ الله يرحمه. الله كيف سيدي كيف؟ انتو حابين تسمعوا؟ اسمعوا، مو قبل ما تكسبونا صلاة الجماعة. طبعا طبعا سيدي، نحن جاهزين، تفضل. أنا بدي أتوضأ. بيتك ومطرحك، تفضل تفضل. بسم الله. تفضل يا شيخ. يلا يلا.